السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا في اتم الصحة والعافية يا رب. في la vidéo تاع اليوم جبت لكم un dessert بثلاث طبقات goût caramel. البنات بزاف بنين، حديروا به حاله عن بالي اذا جربتوه. donc قبل ما نبدا نصلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا نستحقوا لتر نتاع حليب، علبتين flan goût vanille ومن الأحسن تكون goût caramel. عندي 2 ملاعق كبار سكر و2 ملاعق كبار مايزينا. donc على هذيك لتر تاع حليب نجي نضيف عليها هذوك 2 ملاعق كبار سكر. شوفوا البنات، اللي متحبش الحلاوة بزاف تقدر تستغنى كامل على السكر. ونجو نضيفوا عليها 2 ملاعق كبار مايزينا، يكونوا ماشي معمرين مليح، ما يكونوش bombés. ونجي نضيف عليهم هذوك العلبتين تاع flan. انا كان عندي vanille وانتم من الاحسن تكون عندكم ذوق caramel. donc كما راكم تشوفون نخلطوهم بارد في بارد، نحطوهم فوق النار مع التحريك المستمر حتى كي يعقدوا، نخلوهم حوالي 2 دقائق ونحوهم من فوق النار. donc هاي ليك بعد ما عقدوا لي، هاوليك القوام اللي نتحصل عليه. Donc هنايا البنات comme انا خدمت بال flan ذوق vanille، راح نزيد له عطر الكراميل. mais اللي خدمت بال flan تاعها goût caramel تقدر ما ديرش كامل عطر الكراميل. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. donc اللي عندها flan caramel تخدم به وما ديرش كامل عطر الكراميل. هاوليك القوام اللي نحصل عليه. donc نجيب les verrines تاوعي ولا الكؤوس، في من تحبوا تقدروا ديروا، نعمرهم للنص وراح تقطع لكم كمية ما شاء الله يا البنات. donc تشوفوا الكمية اللي عمرتها لي كامل. كما قلت لكم نعمر للنص. هاي لك الكمية اللي خرجت لي 9 les verrines، الله يبارك. donc هذو 3 les verrines الاخرين شوية كبار، donc رفدوا لي شوية، وهذه خليتها يا البنات. هاي لك خليت حوالي كاس اللي راح نخدم به الطبقة الثالثة، لازم تخلوه. هنا نجو نخدموا décor تاعنا. عندي كاس نتاع ماء ونص كاس نتاع سكر، اي كاس تقدروا تستعملوه. عندي ملعقة كبيرة نتاع مايزينا، كما شفتوها ماشي معمره مليح. نحطوهم قبل ما نحطوهم فوق النار نزيد لهم عطر الكراميل. هاي ليك نخلطهم بارد في بارد ونحطهم فوق النار مع التحريك المستمر يا البنات، غير يغلي نحيوه. هاوليك كي يغلي راح تشوفوه باللي عقاد لكم. هنا هاوليك القوام اللي نتحصل عليه. Entre-temps كنت حمست شوية كاوكاو، عندي حوالي 2 ملاعق كبار معمرين. Donc لازم تحمسوه الكاوكاو تاعكم وضيفوه، انا كنت رحيته شوية رقيق. ونجي نخلطو مع هذاك ال décor نتاعنا. هنا اللي ما عندهاش الكاوكاو تقدر تستغنى على الكاوكاو، طبعا الاختيار يكون لكم، mais راح يزيد لكم بنه بزاف هايلة. هنا الطبقة الثالثة نسحقوا هذاك ال flan اللي خليناه يبرد، نضيفوا عليه 4 ملاعق كبار بودره الشونتيي. كما تشوفوا الملعقه راهي معمره مليح. عندنا علبة تاع crème dessert goût caramel، donc تقدروا تستغناو عليها، تقدروا تضيفوا عطر الكراميل. وعندي حوالي ربع كاس نتاع ماء اللي يكون بارد. هنا بعد ما برد ال flan تاعي نجي نضيف له هذيك الطبقة نتاع ال décor اللي كان هو ثان برد لي شوية، mais ما تخلوش يبرد بزاف parce que حيجبد لكم يا البنات. نجي نضيفو كطبقه ثانية كما راكم تشوفوا. Entre-temps كنت طلعت هذيك la chantilly نتاعي. Donc البنات اذا شفتوها بزاف ثقيلة تقدروا تزيدوا لها الماء. هاي ليك نجي نخدم هكا ب la poche، راح تجيكم خدمة نقية، ونخلوها تبرد، والتزيين يبقى اختياري يا البنات. هذه التحلية يا البنات بزاف بنينه وراح ديروا بها حاله، راح تحمر لكم وجهكم قدام ضيافكم. Donc هاي ليك والقوام تاعها يجي كريمي كما راكم تشوفوا. Donc مبقى لي غنقول لكم اذا سيتوها بحثوا لي تطبيقاتكم، نقول لكم تهلاو في روحتيكم، صحة فطوركم، في امان الله.